يعني مشاهدينا في الفقرة المميزة جدا واللي هيكون فيها معانا الدكتور محمد عطية محمود وكيل كلية الهندسة لشؤون التعليم والطلاب. أهلا وسهلا بك. أهلا بك. في البداية حابين نعرف من حضرتك إيه أهم الأنشطة اللي بتتم في كلية الهندسة؟ طبعا حضرتك احنا الهندسة جامعة جنوب الوادى تعتبر كلية من الكليات المميزة ضمن جامعة الجامعة، ولذلك احنا بتبقى أنشطتنا شوية فيها نوع ترفيهي ونوع علمي. الأنشطة الترفيهية بتبقى أنشطة مثلا زي مسابقات كرة القدم اللي بتتم بين الأسر والفرق ودي بتوليها بعض الزملاء، مسابقات في الشطرنج في التنس، ويشتركوا طبعا طلبة معانا في بيصعدوا للجامعة وفي مسابقات كرة القدم والهندسة. ولكن احنا عشان لازم يكون لنا بصمة خاصة في بعض الأنشطة، احنا في الكلية السنة في قسم الهندسة الميكانيكية الدكتور جنوب عمل فكرة جميلة وتبناها، ان فكرة إعادة تدوير المخلفات. عمل دورة تدريبية للطلبة ان بدل ما المخلفات كلها ترمى في مكان واحد، لا احنا طبع ورق وعمل سلة للورق وسلة للمخلفات سلة للمخلفات المأكولات. ده احنا بنسميه مشروع إعادة تدوير المخلفات، بحيث ان هو لما بيجي حد يجي يعمل عملية تكمل هذه المخلفات تبقى سهلة عليه ان هو ايه الورق يتحرق مع الورق، المخلفات تتصاب ترفع. فكرة طبعا جديدة ومميزة طبعا مميزة بالإضافة إلى الأنشطة اللي زي ما قلت اللي أنا ذكرتها ضمن رعاية الشباب اللي بتعمل سنة. في جوائز حصل عليها الطلاب ده من خلال المسابقات اللي اشتركوا فيها؟ في طبعا يعني هندسة بتبقى لازم يبقى ليها نصيب من الجوائز الموجودة السنوية، إذا كان حافظ قرآن، إذا كان طالب مثالي على مستوى الكلية أو الجامعة، في مسابقات كرة القدم بتبقى موجودة. وبرضه احنا يعني ككلية عملية بنشترك برضه في مسابقات علمية بتتم عن طريق بعض الابتكارات الخاصة بالطلبة، بيسافروا الجامعات الخارجية في القاهرة والمنيا وأسيوط وبيحصلوا على جوائز مميزة في حضرتك قلت في مناقشة لمشروعات آخر السنة في معرض عايزين تعرفنا. طبعا بالنسبة لمناقشة المشاريع في آخر السنة، حضرتك احنا في الكلية بيبقى لازم الطالب بتاع البكالوريوس يحصل على 4 أسابيع دراسة عملية بعد انتهاء الامتحانات. والطالب ده في نهاية ال4 أسابيع بتتم له مناقشة عملية، يحصل في لجنة بشكل لجنة من قبل الجامعة تمام، بتيجي تمتحن الطلبة امتحان عملي تمام وتناقشوا في شغل. احنا ابتكرنا في الكلية حاجة قلنا لا ما ينفعش ان احنا نعمل حاجتنا وما حدش يعرفها، فاحنا بنعمل معرض للأجهزة اللي بتصنع على مدار العام الدراسي كله تمام. وبالمعرض ده بيتصرف رئيس الجامعة مسؤول النواب والعمداء بافتتاحه او بزيارته تمام، كل حسب ظروفه يعني. وكل طالب او كل مجموعه بتعمل المشروع ده فتقف على مشروعها، تيجي مش اللجنه العلميه، اللجنه العلميه خلاص امتحنت اللي هي الضيوف، ويشرحوا للطلبه ايه هي الحاجات اللي عملوها على مدار السنه، لان بيبقى المشروع ده بيبقى موجود في المعمل محدش بيشوفه، بيطلع النور يوم المناقشه. يعني بيتم عمل مشروعات بيئيه، مشروعات بحثيه، مشروعات طلابيه. الانواع دول احنا مثلا العام الماضي عملنا مشروع كان فيه عباره عن طفايه حريق بالسنسور، تبقى العربيه مجهزه كده موجوده في المكان، ولما تحس باتجاه الحراره تتحرك ليها وتطفي بدون ما حد يوجهها. يعني ايه يعني انا النهارده عندي سنسور في الطفايه بس ده موجود مكانه، لكن لو ده هي الطفايه موجوده بتتحرك تجاه الحاجه السخنه وتطلع ميه اوتوماتيك بدون اي يعني حاولنا بدل ما نستخدم متنقل. وطبعا ده موجود بيدي امان اكتر للاماكن الكبيره، الاماكن المغلقه، المخازن.
اللي انا لو وصلت ليها بعد الحريق هيحصل عندي مشكله او هيحصل عندي خسائر. لكن ده بيبقى عندي موضوع اول ما بيحس ان في تغير في الحراره يتحرك اتجاه الحراره العظمى اللي عنده ويعمل عمليه ايه؟ تطفئه ذاتيه للحريق. ده بيساعد او ممكن بيوفر في بعض المشاكل تحصل في الحريق بالاخص في شهور الصيف والاماكن اللي بتبقى ذات حراره مرتفعه في الدول الصعيديه. في مشاريع اخرى؟ طبعا في مشاريع. احنا بننتهج سياسه الكليه ان احنا المشروع الطلابي ده المشروع لازم اما يكون مشروع خدمي بيئه، اما مشروع بحثي يخدم الاعضاء التدريس والمعاونين في الكليه، او مشروع يخدم الطلاب نفسهم. اتكلمنا عن المشروع الخدمي اللي هو طاقه الحريق، نتكلم عن المشروع البحثي. انا النهارده عندي طالب ماجستير تمام ويجي يسجل ماجستير، ما هو كفرد وحده موجود في المنظومه انا ما اقدرش اخليه يشتغل. فانا بعمل هذا الشكل الماجستير، بنزلها مشروع تمام. يبقى هو هنا عمل فريق عمل ده بيساعده ان هو على الاقل بيعمل له عمليه بناء تسليميه تمام. واحنا بنلتزم في بدايه العام الدراسي ان المشروع ده مش هيتم الموافقه عليه او اعتماده من لجنه التحكيم الا اذا كان منشور من البحث، يطلع من البحث. البحث ده بيفيد عضو هيئه التدريس في ترقياته، بيفيد الجامعه يزود ركها لو تم نشر في مجله علميه ذات رانك مرتفع. بيتم نشر البحث ده بيفيد المعيد في ان هو بيعمل له عمليه يزود له السي في بتاعته. برضه بترجع افاده ثانيه لعضو هيئه التدريس والمعيد من خلال ان انا لو قدمت هذا البحث من خلال جواز نشر علم في الجامعه بياخد منها جائزه وياخد منها تكريم. وطبعا ده شيء يعني محمود الجامعه وسياسه حميده بتنتهي كل عام انها بتعمل تكريم للناس الناشئين بحيث تشجع الاخرين. ده اللي هو النوع الثاني من انواع المشاريع الرئاسيه. النوع الثالث من انواع المشاريع الطلابيه بقى. احنا نعرف ان الهندسه طبعا كليه لسه منشاه حديث، ولو احنا اعتمدنا على الجامعه نسبه 100% في انشاء المعامل مش هتقفل ابوابها وتقعد مهندسه بس. فاحنا بنعمل يعني برضه نهج ان في بعض الاجهزه الناقصه اللي بتبقى موجوده ناقصه، ولو حبيت ان اشتريها على طول من المنتج من الدول الاوروبيه او المنتج الامريكي تمام، هبص على سعر هذا الجهاز حقها غالي جدا تمام. حقها مثلا يوصل معايا مثلا 750,000 800,000 مثلا، ممكن مليون. ممكن لو انا جبته كومبليتلي على بعضيه باجهزته بكل اجهزه الجهاز هيخش في مليون ونص. طبعا عشان اجيب جهاز واحد بس مليون ونص دي تبقى صعبه. لو انا مضطر اجيبه طبعا الجامعه مش هتاخر هتجيبه، ولكن احنا بيبقى عندنا نهج ان احنا نقول والله طب احنا نصنع الجهاز ده في صوره مشروع طلاب. العام الماضي تم عمل جهاز بهذا المنظر اسمه القناه الهوائيه. القناه الهوائيه دي لو حبينا نشتريها كده على طول كده بدعم من الجامعه مش هتقل عن 750,000 جنيه. طبعا مع تغيير سعر العمله ممكن السعر ده يوصل لمبلغ شويه. فاحنا قلنا لا، طلبه بعتناهم الى بعض الجامعات اللي موجود فيها الجهاز ده تمام، وبصوا على الجهاز الموجود وازاي يتصنع وخدوا منه بعض المقاسات، وتم شراء الاجهزه والمكونات بتاعته، وتم تصنيع القناه الهوائيه بمبلغ 50,000 جنيه. يعني انا وفرت على الجامعه مبلغ كبير جدا تمام. هنقول هذا الجهاز اشتغل وجاء رئيس الجامعه شافه والنواب كانوا يشوفوه وشغال موجود. الجهاز ده حط كل سنه بقى مش هقفله واقفل الباب واقفل، لا ده كل سنه ده بدخل عليه طلاب مشاريع جديده يعمل عليه اجهزه عليه قياسات. لو حاجه ناقصه بيضطر يعني ده برضه الجامعه مشكوره، رئيس الجامعه مشكوره بيقف على الدعم ان هو في حدود الامكانيات اللي بنجيب الدعم للطلبه. ممكن نعرف ايه القناه الهوائيه معناها ايه؟ مش عارفه. القناه الهوائيه دي عباره عن يعني هي عباره عن ضغط هوائي مساحته 50 في 50 سم تمام. بيتم دفع فيه الهواء بسرعات عاليه جدا تمام. الهواء ده انا بستخدمه لما اجي بصنع الطيارات. الطياره طبعا بتعتمد في كل شغلها على الهواء تمام.
فانا مش باجي اشغل اول مصنع طياره بروح اجيب الطياره الاصليه واعمل عليها اختبارات. ده انا بجيب بطل صغير واحطه في قناه هوائيه زي كده واعمل يعني بشوف بقى تاثير قوه الهواء والرياح على هذا المنتج. وبعد لما بتاكد ان هذا المنتج كويس بعمله بقى على سكيل، على حاجه سكيل، على سكيل الاصلي اللي هو المحاكاه الاصلي واشغله. فده بيبقى عباره عن يعني احنا بنسميها ايه؟ نموذج محاكاه لبعض لبعض المنتجات او اللي هي بتتعامل مع الهواء. نموذج تحت التجريب، يعني بنسميه نموذج محاكاه، ان انا بعمل حاجه صغيره تمام وبعمل عليها قياساتي، وبعد فتره اقول والله القياسات دي خلاص افيلبل، بديها بقى المصنع يصمم بقى الحاجه الكبيره. اذا كانت سياره، اذا كانت شكل الطياره، اذا كانت صواريخ. حضرتك في جهاز مشروع CNC ممكن تكلمنا عنه؟ هو ده كان مشروع CNC، برضه كان مشروع من المشاريع اللي نزل العام الماضي اعمل بيه قسم الهندسه الميكانيكيه. هذا المشروع الطلبه عملوا نموذج محاكاه صغير ان هو يتحرك النموذج التول ماشين او قط قطع تتحرك في 3 محاور، في الاكس والواي وزد، يعني تتحرك بالطول والعرض والعرض. تمام. النموذج ده او النموذج بتاع CNC تم اشتراك في شركه في جامعه كلية، تمام، وحصل على مركز ثاني، وكان يعني من الحاجات اللي بصراحه كان يعني ايه خدت يعني ادتنا دفعه كبيره جدا في الكليه، لان امكانياتنا برضه محدوده وامكانيات الطلبه برضه محدوده، لان لسه موجودين في المجتمع هنا الورش بره داخل الكليه وخارج الكليه ما عندهمش خبره من الطالب عن طريق ان هو حب الموضوع واشتغل فيه ومساعد الكليه والجامعه. تم عمل المشروع والحمد لله حصل على جائزه مقدمه اعتبارها جائزه في التخرج. ممكن اعرف منك لو في مخترعين ومبتكرين ازاي بيتم الكليه تتعامل معاهم وتقدمها؟ يعني دي حته يمكن انا بحسها متميزه بيها الهندسه، لان طبعا الطالب اكيد اللي بيخش هندسه بيبقى عنده قابليه للابتكار والاختراع. فدي بتتم عن طريق ان هو يعني لو كان في طالب عنده فكره كويسه بيعرض على المشرف بتاع القسم فيتم توقيع. يعني لو كانت هذه الفكره قبل التنفيذ وسهل التنفيذ، انا ممكن اعمل فكره بس فكره تكون صعبه شويه عليا وهتضيع وقت الطالب علم، لان برضه احنا عايزين برضه نحافظ على ايه؟ على وقت الطالب علم يتعلم حاجه، وبرضه ايه برضه حقنا عليه ان هو ياخد ايه؟ الساينس نفسها. فبس بنسبه 90% اللي كل الافكار اللي الطلبه بيعملوها بتتطرق قبل التنفيذ. بيتم توجيه الطالب الى عضو التدريس المناسب اللي هو يشتغل معاه في هذا الموضوع، وبيتم عمل مسابقات هنا عن طريق مكتب الابتكارات اللي في الجامعه هنا، يتم تجميع طلبه هنا حتى لو كانت فكره نظريه، نقول لا انت برضه يعني كونك انك عملت اجتهاد وفكرت اعمل موديلز نظري حتى قدر يروح بيه المسابقه اللي بتتعمل في الجامعه سنويا، تمام، وبالتالي ايه يقدر السنه الجايه يطورها. ولكن في كتير جدا من الافكار بتيجي هنا من الجامعه وبيتم تصعيدها الى نقطه اللي موجود في الجامعه. طلبه بيحصلوا على مراكز متقدمه وشهاده التقدير تبدا من المكتب. عايزين نعرف حضرتك الفايده اللي بتعود على الطلاب والكليه من التخطيط المشاريع. والله احنا يعني المشاريع اللي بتتم في الكليه بتتم تحت اشراف اعضاء هيئه التدريس، وكل مشروع لازم يكون فيه عضو تدريس، يكون لازم فيه معاون تدريس، تمام، وبيتم تقسيم الطلبه الى جروبات، الى مجموعات، كل مجموعه 5 أو 10 طلاب حسب عدد الطلبه وحسب عدد المشاريع. ولكن احنا لو بصينا للطالب لما تيجي حضرتك يعني سبتنا بالذات الكليه نشوف بعض الاجهزه اللي معموله مش هتخيل ان ده طالب لسه ما اتعلمش حاجه عرف يعملها. ده عرف يعملها ازاي؟ اول حاجه انا بروح اخليه يتعلم حاجه يشتغل بيها. يعني يروح الورشه يشتغل، يتعلم محل، يتعلم خلاطه، يتعلم
مختلف. في الكهرباء يتعلم ازاي يعمل دايره كهربائيه، في بدل ازاي يعمل يرفع مبنى، ده كله بيتعلمه. ثانيا احنا بتبقى الجامعه بتبقى مشكوره بتدينا دعم مثلا مشروع، فالطالب لازم الدعم ده يجيب بيه حاجه مفيده للكليه. يعني انا ما بقولش والله الدعم ده، انا لو في مثلا حاجه مثلا ناقصه بنجيب الحاجه الناقصه، هو يكمل حاجه من خلال الورش، من خلال المعامل الموجوده. هو برضه بيساعد من نفسه شويه لو الحاجه يعني حاجه ممكن حاجه ناقصه. الطالب بيكتب مشروع بايده، لازم طبعا بيكتبه، لازم يتعلم الكتابه ازاي يكتب، ومش كتابه عربي، كتابه انجليزي. بيكتب كل مجموعه طلبه بيكتبوا مشروع لا يطلع حوالي 150 صفحه. تمام. بيتم الطلبه يتعاملوا مع اداره مختلفه في الكليه، اداره المشتريات، اداره الحسابات، المخازن. بيبقى عنده الطالب ازاي لما يطلع بره سوق العمل يقدر يتعامل مع بعض الجهات اللي هو ممكن يتعامل معها. لو بتاع شركه خاصه اشتغل في قطاع خاص بيقدر يعرف ايه هو الدائره الاداريه اللي تخلص له. ده هو يعني هذا الموضوع هو مش بنقول له والله يتعلم، لا، ده بنتعلمه غصب عنه، لانه بيروح مره ويخطأ ويرجع ثاني مره ويخطأ وهكذا. فهو بعد ما خلص والله ده انا لو رحت كذا عند الحسابات الاول هخلص، لو رحت عند المشتريات هكذا. تبقى يعني ده بيتعلمه بطبيعه العمل تواصل مع الناس في سوق العمل. بالنسبه للبحوث اللي بتتم من مشروعات التخرج بيتعامل معاها ازاي؟ يعني بتقدم في مشروعات، بتقدم في مجلات بره وكده؟ والله حضرتك احنا بالنسبه للبحوث اللي بتخرج من المشاريع بيتم نشرها في المجلات، لان البحث لا يعد بحث الا اذا كان تم نشره في المجله. المجله دي بتبقى مجله قويه لها ارتفاع مرتفع، بتفيد الباحث نفسه ان هو نشر بحث في المجله ذو معاه تاثير عالي، وبرضه بتفيد الجامعه ان برضه بترفع من رانك الجامعه شويه في الرانك الدولي، الترتيب الدولي للجامعه. البحث ده بالنسبه لعضو هيئه التدريس زي ما قلت لحضرتك قبل كده ان هو بيستخدمه في الترقيه. لما بعمل بحث ليه عشان اترقى بيه. تمام. فهو البحث ده باخده انها بترقى فيه، بضيفه عندي للسي في بتاعتي، بضيفه. بالنسبه للبحث طبعا طالما على اسم الدكتور باسم عضو التدريس، المعيد او المعاون او المعاون التدريس الزميل الاخر بتساعد معاه في السي في بتاعته. لو قدم مثلا مهمه علميه بره، راسل مشرف اجنبي، بيبص للسي في بتاعته بيلاقي ان هو عامل بحث منشور في مجله علميه ذات معاه تاثير مرتفع، وبالتالي بيتم قبوله. يعني كلها فوائد بتعود للباحث وبتعود للمعاون الباحث والجامعه. يعني في ابحاث تم نشرها في الخارج ولا؟ نعم. طب حصلت على جواز؟ هو الجواز الموجوده من خلال الجامعه، من خلال الجامعه. وفي بحث كان نشره زميلنا المهندس الدكتور عبد الله، خد على جائزه اولى في الأ.د. تقريبا العام الماضي. طب فكره البحث والله مش قادر اقول لك الفكره، يعني هو اقرب ليها. طب عايزين نعرف حضرتك تجهيزات الكليه بما ان الامتحانات خلاص على الابواب، تجهيزات الكليه للامتحانات. والله حضرتك طبعا احنا خلاص مصدقين دخلنا بقى على نهايه العام الدراسي، بيتم طبعا الحاجات اللي هي بتتم في الكليه، عمل جداول الامتحانات، عمل جداول العملي والتخلفات، بيتم التنبيه على اعضاء التدريس ومعاونيهم وسائر الموظفين بعدم التغير بقدر الامكان في التوقيت ده علشان ما يبقاش في ظروف غصب عني. بيتم عمل توزيع الكنترولات وتوضيحها، وبنشوف توزيع اللجان للطلاب. بيتم عمل امتحانات العملي بتبدا مع الطلاب اللي احنا عندنا في كليه الهندسه. الفرقه الاعداديه العمل بتاعها بيروح في علوم، وباقي الكليه بيبقى العمل بتاعها موجود في كليه. فبيبقى احنا بنبدا من يوم 20/5 بتبقى امتحانات عملي وامتحانات نظري، اعمال السنه والترم وحاجات زي كده، بتبقى تحسين الترم وحاجات زي كده. طب لو في واجهتك مشاكل اثناء الامتحانات بيتم التعامل معاها ازاي؟ مشكله زي حضرتك يعني. مشكله يعني مثلا خطأ في الورق، مثلا مشكله غش كده. لا حضرتك لو احنا مثلا هو بتبقى نادره ان يحصل خطا في الورق يعني خطا في عدد الورق نفسه. لا، ما بيبقى عندي لو انا مثلا لجنه مسميت 25 واحد
وجاب مثلا 24 فبيبقى في ورقه احتياطي او زياده بيبقى على طول لازم، ما فيش حاجه اسمها اخطاء في الامتحانات. يعني خطا الامتحان ده عندنا غير وارد يعني بالمره يعني. ثانيا احنا هندسه الطالب ما بيعرفش يغش، لان هو يا بيعرف يحل ما بيعرفش يحل. يعني الطالب بيجي يا اما بيعرف مذاكر وهيحل، ايه مش مذاكر وحساب من ورقه هيغش له القانون مثلا ما هيغش له. يعني عمليه الغش الهندسه هتبقى على اضيق قدر الحدود، ولو بتتم عمليه الغش بيدرس مع الابناء القانوني على طول. يعني بيتم تدخيل مجلس الجامعه، بيتم محامي، يتم التحفظ على الورق بتاعه، وده القانون بيتم مع اي طالب في الجامعه في اول تدريس. بما ان احنا معانا فريق من طلبة الإعلام سافروا لقناة السويس الجديدة عشان يتابعوا هناك ويغطوها وكده، فبما إنك متخصص فإيه رأيك بإن القوات المسلحة أنجزت نسبة كبيرة في قناة السويس في فترة قليلة جدا؟ طبعا يعني نقول إن قناة السويس الجديدة فتحت خير على مصر وإن إن شاء الله لما تتم إنشائها هيتم يعني تنمية كاملة للمنطقة، وبالتالي هتعود على الجمهورية كلها. خلينا احنا نقول ان المشرف على انشاء قناة السويس القوات المسلحة، واحنا عارفين القوات المسلحة دي يعني قمة الانضباط. لما تقول هتنفذ بعد 4 شهور هتنفذ بعد 4 شهور. طيب مين هينفذ بقى جوه القوات المسلحة؟ الإدارة الهندسية. يعني احنا بنقول الهندسة بتعلم النظام ومع الانضباط، يعني النظام مع الانضباط يبقى لازم يعني يتم العمل في فترة أقل من المحددة. وكمان في حتة أنا النهارده القوات المسلحة لما تقول هعمل لو مش يعني مش هتعمل، عارفة هي بتبقى دارسة الموقف كويس، دارسة المنطقة أو دارسة إمكانياتها وعارفة هتعمل إيه. فإحنا بنقول هي مؤسسة منضبطة مع إدارة هندسية منتظمة أو بتعلم الطلبة النظام أو النظام، يعني لازم يتم. يعني إذا ما تمش في التوقيت ده يعني ده حاجة تشرف مصر يعني وتشرف كل المسؤولين. فعلا. طب ناويين من طلبة كلية هندسة يروحوا قناة السويس؟ أكيد طبعا. يعني حضرتك التنمية اللي هتتم على قناة السويس هتتطلب بكل التخصصات الهندسية، ميكانيكا وكهرباء ومدني وكل التخصصات. لأن أنا عشان أعمل منشأ صناعي، هل أنا عاوز مهندس ميكانيكا بس؟ لا، ده أنا عاوز مهندس مدني، عاوز مهندس كهرباء، عاوز مهندس اتصالات، عاوز ميكاترونيات، عاوز مهندس ميكانيكا، كل أقسام. ما فيش حاجة اسمها أنا ما أقدرش إن أنا مهندس واحد بس متخصص في قسم واحد يعمل منشأ زي المدني. أنا ده عاوز منشأ مهندس مدني، مهندس معماري، مهندس كهرباء يوصل الكهرباء، عاوز مهندس اتصالات يعمل فيه شبكة اتصالات، عاوز مهندس ميكانيكا يعمل في شبكة مكيفات وشبكة أمان، عاوز مهندس صرف صحي عشان يعمل صرف صحي. لا، الهندسة ما فيش حاجة اسمها تخصص منفرد. لا، الهندسة تعليم النظام مع الجماعة لازم يبقى ايه وفيه، ولازم الجماعة ليه والنظام ليه، لأن ما اقدرش أعمل حاجة قبل حاجة. ما اقدرش ان اجي اوصل الكهرباء وانا ما عملتش المبنى. لازم بتاع زي من الاول يشتغل ويشطب وانا اخش بقى على الكهرباء والكهرباء تخش على الميكانيكا وهكذا. نشكرك استاذ محمد عطية محمود وكيل كلية الهندسة لشؤون التعليم والطلاب على هذا الحوار الشيق. فاصل اعزائي المشاهدين وتابعونا.